السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة زيدا مات بيسي في كل ما يخص دروس وتمارين الرياضيات. اليوم ان شاء الله غنصحح معكم التمرين اثنان صفحة 84 اللي متعلق بلي زوبيراسيون سور لو نومبر غاسيونيل، العمليات على الاعداد النسبية اللي هما الاعداد الموجبة والاعداد السالبة. العدد الموجب او العدد السالب اللي هما باشاره ناقص او زائد. دونك كالكولي غنقراو لي نصي كالكولي لي سوم سويفونت. عندك ا ايغال بلس 7,15 بلس موان 3,14. هنا بي عندنا بلس 5 بلس موان 2. عندنا سي موان 3,4 بلس 5,7. دي كتساوي لنا بلس 1,9 بلس موان 1,9. هذا التمرين هذا علاش غنجاوبو اليوم ان شاء الله. هاد التمرين بالضبط كيتعلق بواحد لابارتي من الدرس اللي هي جمع عددين مختلفي الاشاره، واحد كيكون موجب الاخر كيكون سالب، اولا كيكون واحد سالب والاخر كيكون موجب. في التمرين الاول شفنا الجمع ديال العددين اللي هما نفس الاشاره avec le même signe. هنا avec des signes différents, l'addition de deux nombres relatifs avec des signes différents. Donc هنايا عندنا exercice 2 page 84. calculer les sommes suivantes. عندك a كتساوي لنا 7 زائد 7.15 زائد ناقص 3.14. في الجمع اولا جمع l'addition de deux nombres relatifs avec des signes différents. اولا كنختاروا الاشاره كنشوفوا اللي عنده اكبر مسافه عن الصفر. مسافه عن الصفر هنايا 7.15 وهنايا 3.14. اذا 7.15 هي اكبر مسافه عن الصفر. الاشاره ديالها هي زائد، اذا غتكون زائد. عندك ان سين بلس ومن بعد كنديرو هنا اولا ان سين بلس إشارة زائد، من بعد كنديرو فرق المسافتين. كناخدو المسافة عن الصفر اللي هي 7.15 غنقصو منها 3.14 اللي هي 4.01. هنا عندنا زائد 5 زائد ناقص 2. عندنا زائد 5 ناقص 2. l'addition de deux nombres relatifs avec des signes différents. واحد بوزيتيف الاخر نيجاتيف. دونك هنا عندنا اكبر مسافه عن الصفر بالنسبه لزائد 5 هي 5، والمسافه عن الصفر بالنسبه لناقص 2 هي 2. دونك عندنا اكبر مسافه عن الصفر هي 5، الاشاره ديالها هي زائد. دونك غنكتبو ان سين بلس ومن بعد غنديرو فرق المسافتين. لا on va soustraire les deux distances. عندك 5 ناقص 2 غتعطيك هي 3. هنا عندنا ننتقلو سي ناقص 3.4 وهنايا 5.7. بالرغم اننا ما كتبناش هنايا ان سين بلس، ولكن في الاعداد الموجبه لي نومبر غولاتيف بوزيتيف يمكن لينا نكتبو ان سين بلس ولا نكتبوه بدون اشاره. فقط في الاعداد لي نومبر غولاتيف نيجاتيف هما اللي خصنا ضروري اوبليغاتوار اننا دو ميتر ان سي موان. ضروري من اننا نضعو سي موان، ولكن في لي نومبر غولاتيف بوزيتيف ممكن نديرو ممكن ما نديروش. هنا عندنا ناقص، عندك ناقص 3.4 المسافه عن الصفر هي 3.4. هنا عندنا 5.7 المسافه عن الصفر هي 5.7. دونك اكبر مسافه عن الصفر هي 5.7 والاشاره ديال 5.7 هي بلس. دونك غنديرو ان بلس. هنايا عندنا فرق المسافتين 5.7 هي 2.3. دونك هكذا كنديرو بالنسبه لاديسيون دو دو نومبر غولاتيف افيك دي سين ديفيرون. دونك لاديسيون دان نومبر بوزيتيف افيك ان نومبر نيجاتيف. نشوفو اخر حاجه هنايا عندنا زائد 1.9 وهنايا عندنا ناقص 1.9. فهم هنا عندنا زائد 1.9 وهنا عندنا ناقص 1.9. ممكن نخدمو هاد القاعده هادي، ولكن هنايا كنلاحظوا بلي هذا 1.9 وهنايا 1.9، ولكن عندهم اشارات مختلفين. واحد عنده بلو بوزيتيف والاخر عنده ان سين نيجاتيف ان سين موان. هادو كيتسموا دي نومبر اوبوزي. لاديسيون دو دو نومبر اوبوزي ايغال زيرو نول، اعداد متقابله والجمع ديالهم كيساوي 0. دونك هذا هو التصحيح ديال التمرين 2 صفحه 84 اللي متعلق بلي زوبيراسيون سور لو نومبر غولاتيف.
l'addition de deux nombres relatifs avec des signes différents، يعني القاعدة ديال كيفية جمع عددين موجب، عدد موجب مع عدد سالب، يعني مختلفي الإشارة، واحد عنده إشارة زائد الآخر عنده إشارة ناقص. إذا أولا كنشوفوا لا ديستونس أ زيرو، هنايا 7.5.15 وهنا 3.14، أكبر مسافة عن صفر هي 7.15، الإشارة ديالها هي زائد، داكشي علاش درنا إشارة زائد هنايا. ومن بعد درنا فرق المسافتين 7.15 ناقص 3.14 كتعطينا 4.01. دونك هذا هو التصحيح ديال التمارين جوج صفحة 84. غنشوفوا التصحيح ديال التمارين الأخرى إن شاء الله.